ما قلناش فين كنت الماء. قال لك هذه وحده طلعت مسافره. طلع لواحد طلعت الكار غادية مسافره. يعني طلعت الكار، نعم، قعد الشيفور في بلاصتو. الكار عمر، الكار عمر، السيدة بغات تمشي. ايه، بغات تمشي. لا، الشيفور طلع بغا يسوق الكار، لقاها قاعد عليه في بلاصتو. هو يقول لها الله يرحم والدينا، هاد البليصه هادي راه تاع الشيفور هذا، ما نطي من هنا، هذا الكار بيبقى هنا. قالت لها هذيك السيدة والله انا لا نط من تمايا بالله تما انا ادي لها الله، راه هذا الكار هذا ما غادي يزيدش الا ما زدت، الا ما قعدت انا تما. قالت ليه والو، قلت هاك الله والو، هاد البلاصة هي اللي غادي نمشي بها انايا. العيا معاها ما بغاتش تنوض. يا هو يجي واحد السيد، هو يوشوش لها في ودنيها وهي تنوض، ويقول لها الشيفور دخلنا عليك بالله، اش قلتي ليها؟ قال لها قلت لها هاد البلاصة ما غادي حتى الغدا.